فيلمنا بيبدأ في حديقة سنترال بارك بمدينة نيويورك، والحياة بتكون طبيعية جدا وهادية جدا كالمعتاد، لحد ما فجأة الناس كلها بتقف عن الحركة، وبتكون واحدة بس فيهم هي اللي قادرة تتحرك، وبتستغرب من اللي بيحصل، فبتكلم صاحبتها وبتسألها عن ليه الناس وقفت فجأة، فبتلاقي صاحبتها عمالة تردد نفس الجملة وبتقتل نفسها قدامها. وعلى بعد 3 شوارع من حديقة سنترال بارك في موقع بنا بيظهر مجموعة عمال ومهندسين بينتحروا انتحار جماعي من فوق المبنى، وده بدون أي تفسير، والموضوع بيتم تصويره وبينتقل بين الناس لحد ما بيوصل للمدرسة الثانوية واللي شغال فيها مستر اسمه إليوت، واللي بتأمره مديرة المدرسة بحضور اجتماع طارئ بيتقال فيه إن تم إطلاق غاز سام في الجو في حديقة سنترال بارك، واللي بيخلي الناس تتصرف تصرفات غريبة، وإن الغاز ده ليه مراحل. أولها بيبدأ إنه يخلي الضحية تقول كلام مشوش، وبعدها بينسى الشخص ده هو فين، وبينتهي أثر الغاز بمرحلة مميتة للشخص نفسه. عشان كده تم إعلان حالة الطوارئ، وكل واحد يرجع لبيته لحد ما الحكومة تلاقي حل للي بيحصل، وبيتم إعلانه كهجوم إرهابي على المدينة. وبيرجع إليوت على بيته وبيقابل مراته إلما، وبتقوله إن الموضوع بتاع الانتحار اتذاع في الأخبار وبقى خطير لدرجة إنهم بيفضوا مدينة نيويورك تماما، وبيسمعوا في الأخبار إن الغاز ده بيمنع أسلوب الحماية الموجود في العقل عن العمل، وبالتالي المصاب بيعمل حاجات تضره وبتؤدي إلى موته. وبتكون إلما جهزت حاجات السفر، وبيقرروا إنهم هيسافروا فيلادلفيا مع جوليان صديق إليوت، وده لأن آثار الغاز موجودة بس في المنطقة الشمالية اللي هم فيها، ومفيش أي مصابين في فيلادلفيا. وبيروحوا كلهم لجوليان على محطة القطر، وبيكون مستنيهم هناك عشان يسافروا سوا، وبيتحركوا على القطر، وفي نفس الوقت بيكون الغاز وصل مدينة فيلادلفيا، وكل الناس بتقف عن الحركة فجأة، وبيكون منهم شرطي بيطلع المسدس بتاعه وبيضرب نفسه بالنار وبيموت، وبيجي راجل واقف جنبه بياخد مسدس الشرطي وبيضرب نفسه هو كمان بالنار وبيموت، وبيفضل الناس يقتلوا في نفسهم. وبيوصل خبر انتشار الغاز في مدينة فيلادلفيا في القطر اللي فيه إليوت، وبيعرفوا إن الغاز بدأ ينتشر من الحديقة الكبيرة زي ما حصل في نيويورك بالظبط. وفجأة بيلاقوا إن القطر اللي هم راكبينه واقف في محطة، وبيتقال لهم من مسؤول القطر إن القطر مش هينفع يكمل رحلته، وإن دي آخر محطة هيكون فيها، وعلى الركاب إنهم ينزلوا من القطر ويكملوا طريقهم بنفسهم. وبيحاول إليوت إنه يعرف سبب وقوف القطر فجأة، وبيبلغوا سواق القطر إنهم فقدوا الاتصال بالمركز الرئيسي، وما بقاش في أي تواصل مع أي حد في المحطة، عشان كده مش هيقدروا يكملوا رحلتهم. وبيتجمع كل الركاب في أقرب مطعم، وبتكون جيس بنت جوليان خايفة من اللي بيحصل وعاوزة تشوف مامتها، وبيحاول إليوت إنه يهون عليها، لكن أخبار حوادث الانتحار بتزيد في المطعم، وبيشوفوا فيديوهات عن واحد دخل قفص الأسود بنفسه وبيسيب الأسود تهجم عليه وبتقتله. وبعدها بيتم إذاعة بيان حكومي إن اللي بيحصل ده مش هجوم إرهابي، لأن الاعتداء بيحصل على أكتر من منطقة في وقت واحد ومنتشر على نطاق المنطقة الشمالية كلها. فبيقرر كل الموجودين إنهم ياخدوا عربياتهم ويركبوا مع أي حد في المنطقة عشان يخرجوا بره نطاق انتشار الغاز. وبيفضل إليوت يدور على أي حد ياخدهم في الطريق لحد ما بيلاقي واحد بيعرض عليهم إنهم يجوا معاه، لكن جوليان بيرفض إنه يركب معاهم، وبيقول لإليوت إنه هيرجع تاني لمدينة برانستون، وده عشان ينقذ مراته لأنه بيحاول يتصل بيها ومش عارف يوصل لها ولازم يرجع عشانها. وبعدها هيجيلهم على المكان اللي هم فيه، وبيطلب من إليوت إنه ياخد بنته جيس معاه لأنها هتبقى في أمان بعيدا عن الحوادث اللي بتحصل، وإنه بمجرد ما هيجيب مراته هيجيلهم على طول. وبيودع بنته وبيروح يركب مع ناس تانية راجعة للمدينة اللي فيها مراته، وبيكمل معاهم طريقهم لحد ما بيوصلوا لمدينة برانستون، وبيلاقوا الناس شنقة نفسها في الشجر، فبيحاولوا إنهم يقفلوا أي مدخل للهواء جوه العربية لحد ما بيشوف جوليان إن سقف العربية مقطوع وبيدخل هوا، وبيقف سواق العربية فجأة، وبعدها بيجري بالعربية جامد وبيدخل في الشجرة وبيعمل حادثة، وبيخرج جوليان من العربية وبيقعد في الأرض، وبياخد قطعة من إزاز العربية المكسور وبيقطع إيده بيه وبيموت. وبيكون إليوت واللي معاه بدأوا في طريق السفر، وبيحاولوا إنهم يخرجوا بره المدينة بأسرع ما يمكن، لكنهم بيلاقوا إن في جثث موجودة قدامهم على الطريق، وبيلفوا بالعربية عشان ياخدوا طريق تاني من على الخريطة، لكنهم بيلاقوا عربية جيش في وشهم، وبينزل منها عسكري وبيقول لهم إن المكان كله محاصر بالموتى وما ينفعش يتحركوا في أي مكان وإلا ممكن يتعرضوا للغاز ويموتوا. وبيبدأ الناس تكتر في المكان اللي هم واقفين فيه لحد ما واحدة منهم بتقدر إنها تكلم بنتها الموجودة في مدينة برانستون، وده عشان تطمن عليها، وبتقول لها البنت إن المدينة كلها ميتة في الشارع. وفجأة البنت بتتكلم بطريقة غريبة وبيسمعوا دوشة والخط بيفصل، وبيفهم إليوت إن احتمال كبير جوليان يكون مات، وبيقترح العسكري الموجود معاهم إنهم ينتقلوا لمكان ما فيهوش ناس كتير لأنه بيخمن إن هجوم الغاز بيستهدف المدن والأماكن المعروفة والتجمعات الكبيرة، عشان كده بيبدأوا يتحركوا على مكان ما فيهوش تعداد سكاني كبير، وبيتحركوا في مجموعات، وبتكون المجموعة اللي فيها إليوت هي اللي في المقدمة لحد ما المجموعة اللي فيها العسكري بتكون ماشية وسط الزرع، وبتيجي رياح جامدة عليهم وبيقف العسكري وبيطلع المسدس بتاعه وبيضرب نفسه بيه، وبيبدأ إليوت يسمع طلقات نار جاية من ناحية باقي المجموعة، وبيفهم إن الغاز السام أصاب باقي المجموعات، وبيحاول إليوت
إليوت إنه يفكر في أي تفسير للي بيحصل، لحد ما بيقول لهم إن السبب هي النباتات، وإن النباتات هي اللي بتطلق غاز معين عشان تحمي نفسها لأنها فاكريننا بنشكل خطر عليهم، وإن باقي المجموعة اتصابت بسبب إن عددهم كان كبير، وده اللي خلى النباتات تطلق غاز كأسلوب حماية ليها، وأثر على عقل الأشخاص وخلاهم يموتوا نفسهم. عشان كده كان بداية عمليات الانتحار في حديقة سنترال بارك الزحمة والمليانة بالنباتات. وبيبصوا ناحية صوت إطلاق النار بيلاقوا إن في ريح قوية جاية ناحيتهم، وبيأمرهم إليوت إنهم ينفصلوا لمجموعات أقل عشان يتجنبوا غاز النباتات، وكل مجموعة بتروح في ناحية لحد ما الرياح بتعدي على مجموعة إليوت وما بيحصل لهمش حاجة. وفعلا استنتاج إليوت بينجح، وبيلاقي قدامه عربية وبيروح عليها عشان يدور على أي خريطة فيها، وبيسمع في الراديو إن الغاز المنتشر ممكن يكون سببه هو مصانع الطاقة النووية المنتشرة في المنطقة الشمالية، واللي عددهم 15 مصنع، وإن ممكن يكون حصل فيهم تسريب أدى للي بيحصل في المنطقة. وبيشوف إليوت قدامه بيت ممكن يقعدوا فيه ويفكروا هيعملوا إيه، وبعد ما بيدخلوا البيت بيلاقوا خريطة جواه، وبيحدد إليوت إنهم هيروحوا لأقرب مدينة عدد سكانها قليل عشان يتجنبوا الغاز والحوادث اللي بتحصل، وبيبتدوا يتحركوا. وبيشوف إليوت من بعيد مجموعتين كبار ماشيين سوا، وفجأة بيقفوا وواحد منهم بيتحرك ناحية مكنة جز الأعشاب وبيشغلها وبينام تحتها وبينتحر. وبيتأكد إليوت من فكرة المجموعات الكبيرة وإنها هي اللي بتتأثر بالغاز وبس، وبيكملوا طريقهم ناحية المدينة. لكن جيس بتكون تعبت من المشي وجعانة، فبيلجأوا لأقرب بيت وبيحاولوا إنهم يدخلوه، لكن أصحاب البيت بيكونوا مرعوبين وخايفين إنهم يدخلوا أي حد وبيرفضوا يدخلوهم. لكن الناس اللي مع إليوت بيتعصبوا على الموجودين جوه البيت وبيحاولوا إنهم يكسروا الباب، لحد ما أصحاب البيت بيضطروا إنهم يضربوا نار على اللي مع إليوت وبيقتلوهم عشان يجبروا إليوت إنه يبعد عن البيت. وبيهرب إليوت وإلما ومعاهم جيس بعيد قبل ما يتقتلوا هم كمان، وبيفضلوا ماشيين لحد ما بيوصلوا لبيت بسيط فيه ست عجوزة اسمها جونز وعايشة لوحدها، وبترضى إنهم يقضوا عندها الليل في بيتها، لكنهم بياخدوا بالها إنها غريبة شوية في تصرفاتها لأن ما بيكونش عندها أي وسيلة للتواصل مع العالم الخارجي، لدرجة إنها ما بتكونش عارفة موضوع الغاز. وبتقول لهم إنها مش حابة تعرف أي معلومات عن اللي بيحصل بره، وإنها هتسمح لهم يباتوا ليلة واحدة بس في بيتها ويمشوا بكرة الصبح لما يصحوا من النوم. وبيباتوا فعلا في بيتها، وبيصحى إليوت تاني يوم وبيلاقي إن جيس وإلما مش موجودين في الأوضة معاه، وبينزل يدور عليهم لحد ما بيشوف جونز واقفة في الجنينة بتاعتها وبتبدأ ترجع بظهرها وحواليها ريح كتير. وبيفهم إليوت إنها اتصابت بالغاز الموجود في الرياح، وبيجري جوه البيت عشان يقفل على نفسه كويس. وبتبدأ جونز إنها تخبط شبابيك البيت براسها وبتسمح للرياح إنها تدخل البيت، وبتستخبى إليوت جوه أوضة في البيت، وبيشوف إن إلما وجيس موجودين في أوضة بعيدة عن البيت، لكنه بيكون سامع صوتهم وقادر يتكلم معاهم عن طريق أنبوب ممتد في الأرض بتساعد على نقل الصوت بوضوح من البيت للأوضة والعكس. وبيقدر إنه يحذرهم إن الرياح بقى تأثيرها قوي، وإنها قدرت تأثر على جونز مع إنها كانت لوحدها، وإنه بيتمنى لو كان قادر ينقذهم. وبيقول لإلما إنه لو هيموت هيحب يموت وهو جنبها. وبيفتح باب البيت وبيتحرك ناحيتها، وبتكون هي كمان خرجت عشان تقابله، لكن هم ما بيتأثروش بالرياح وبيرجعوا سوا تاني لجوه البيت، وما بيفهموش هم ليه ما ماتوش، وبيفضلوا قاعدين في البيت لحد ما بيقدروا يخرجوا، وبيكتشفوا إن الخطر انتهى. وبيعدي 3 شهور من بعد ما الظاهرة ما بتنتهي، وبتكون الأبحاث لسه مستمرة عن سبب الظاهرة نفسها. وبيوصل عالم لتخمين إن اللي حصل ده كان بسبب إفراز مادة معينة من النباتات اتفاعلت مع الهواء الملوث الناتج عن المصانع النووية، وأدى إلى إبطال جهاز الحماية الموجود في مخ الإنسان، وخلى الشخص يعمل أفعال انتحارية بتؤدي لوفاته. وده سبب إن الموضوع كان منتشر في المنطقة الشمالية بس، وإن تركيبات النباتات اتطورت وقدرت إنها تأثر على شخص واحد مش مجموعة كاملة مع الوقت. وبعد ما إفرازات النباتات انتهت معاها ظاهرة الانتحار، ورجعت الحياة لطبيعتها تاني من جديد. وبس كده بيخلص الفيلم.